عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. معكم احمد مفتاح، وباش نشوف في الفيديو هذيك كيفاش عملت التايمر هذا. دونك التايمر تنجم تقول له قداش باش يقعد يخدم. دونك تعمل بلاي، بوز، ستوب، وريسيت. التايمر هذا خدمته ب HTML CSS وجافا سكريبت. باش نشوف في الفيديو هذيك كيفاش خدمته. دونك اول حاجه باش نعملها باش نبدا نخدم البروجي نتاعي. دونك باش نعمل فيشي index.html، حاجتي زاده بستايل.css، واخيرا timer.js. دونك عنا لي تروا فيشي هذوما index.html style.css و timer.js باش نخدمو عليهم الكل شيء. اول حاجه باش نبداها هي باش نصنع الفيشي html نتاعي. دونك عنا html في وسطو باش يكون فما head title باش يكون timer. باش نعيط الفيشي css نتاعي. دونك link rel equal style sheet href equal style.css. باش نعمل البودي باش نعيط script src equal timer.js. دونك في البودي نتاعنا باش تكون فما دو ديف كبار. الديف الاولاني باش يكون فيه البارتي نتاع التايمر، والديف الثاني باش يكون فيه لي بوطون. دونك باش نعمل ديف نعطيها كلاس تايمر، ونعمل ديف اخرى نعطيها كلاس بوتونز. دونك هذوما لي دو ديف اللي باش نخدمو بيهم. الاولاني باش يكون في وسطو تروا سبان الاولاني نتاع لي زور، سبان الثاني نتاع لي مينوت، وسبان الثالث نتاع لي سكوند. دونك سبان id equal hours. الثاني باش يكون مينوت، والثالث سكوند. دونك وهذوما باش يكونوا انيسياليزي في الزيرو. دونك هذا التايمر نتاعنا. تو باش نمشيو لي بوطون. كيف عنا ديف بوطون باش يكون فيها تروا بوطون. البوطون الاولاني عنده id start btn، باش يكون عنده كلاس start btn. دونك هذا باش نعملو دوبليكاسيون 3 مرات. الثاني باش يكون pause، بعده stop، واخيرا reset. دونك هذا ال HTML نتاعنا كيف باش يكون. نتعداو تو لل CSS باش نقدو الديزاين نتاع الباج نتاعنا. دونك اول حاجه باش نعملها هي الريسيت. دونك باش نقولو اي اليمون عندي في ال HTML باش يكون عنده مارجن 0 بيكسل، عنده بادينغ نتاع 0 px زاده، وعنده بوكس سايزينغ يخدم على البوردر بوكس. بعد باش نعملو البودي باش يكون عنده باك جراوند اف دياز F5 باش يكون جري شويه. باش يكون الديسبلاي نتاعو فليكس. ومن بعد باش نقولو فليكس دايركشن باش يكون كولون، باش يجيو لي زيليمون تحت بعضهم مش بعد بعض. البودي عملته فليكس باش نجم نتحكم في البوزيسيون نتاع لي زيليمون نتاعي الكل. دونك نقولو align items باش يكون center، و justify content كيف باش يكون center. دونك وني لي زيليمون نتاعي يجيو سونتري هوريزونتالمون اما ماهوش سونتري فيرتيكالمون، تو سامبلومون على خاطر
الهايت متاع البودي يجي قد الكتاب، دونك لازم نقوله هوني هايت 100% والويدث كيف 100%. دونك هوني التكست ولي بوطون تاعي جاو سونطري اوريزونتالمون و فيرتيكالمون. توا باش نتحكمو في لافيشاج متاع التايمر، دونك عندي بوان تايمر، دونك باش نقولو تكست الاين باش يكون سنتر، دونك هوني ما نستحقش برشا خاطر ديجا هو سونطري بالفليكس. باش نقولو كولر دياز 33 الجري هذا. باش نعطيه فونت سايز باش يكون 8 ام، فوالا هكا سافا. باش نبدل البوليس متاع الخدمة، دونك باش نمشي fonts.google.com وباش نعيط للفونت جزان مونو، دونك نقولو select this font، نجي هوني import، ناخد اللين هذا نحطه في اول السي اس اس متاعي، ونجي هوني للتايمر نقولو فونت فاميلي جزان مونو فيرجول مونو سبيس، وتوا البوليس متاعنا تبدلت. ومن بعد عندي السوايع والدقايق باش نحط بعضهم دو بوان، دونك دياز مينوت فيرجول دياز hours. بيان سور هذوما زوج باش نعملهم دو بوان افتر، ونقولو كونتنت دو بوان دونك هوني زدنا دو بوان بعد السوايع والدقايق. بار كونتر فما اسباس هوني نرفزني شويه، هذاك علاش التايمر باش نقولو ديسبلاي فليكس، فوالا نحالي لي زيسباس اللي عندي الكل. تو اذا كان الكونتور نتاعي قاعد يخدم نحب نقولو لي دو بوان هذوما نحاول يكلينيوتيو، دونك اول حاجه باش نعمل اد كي فريم نسميها بلينك، دونك هوني باش نصنع الانيماسيون نتاعي، دونك الانيماسيون باش نصنعها في 0% باش تكون عندها اوباسيتي 0، وفي 100% لوباسيتي باش تكون 1. دونك هوني باش نقولو بوان بلاينج اسباس دياز مينوت فيرجول بوان بلاينج دياز اسباس دياز hours. كيف هذو ما ننساش نعطيهم الافتر، باش تكون عندهم انيماسيون بلينك alternate باش تقعد تتعاود، نقولو انفينيت باش تقعد تتعاود الانفيني، ونعطيه الدوري متاع 500 ملي سكوند. اون فان كونت alternate مش هي اللي باش تخليه يعاود الانفيني، جوست باش تقولو كي يكمل ما يعاودش من الاول، يعاود من 100%، معناتها يمشي من 0% ل 100% ومن بعد من 100% ل 0%. دونك باش نرجع لاندكس.html، اذا كان نمشي للتايمر ونزيدو كلاس playing، دونك توا لي دو بوان باش يوليو كلينيوتيو. لي كلاس playing هذه نجم نحطها في وسط البودي، دونك البودي نعطيه كلاس playing. توا نتعداو لي بوطون تاعنا، دونك عندنا بوطون بلاي ستوب بلاي بوز ستوب وريسيت. هذاك علاش باش نمشي فونت اوسم، وباش نمشي هوني فونت اوسم سي دي ان، وناخذ اللين هذا ونحطه في الاندكس.html. دونك كل موش تبدل شيء. بار كونتر تو كي باش نمشي نلوج على ايكون، دونك عندنا مثلا بلاي اللي باش تكون هذه، عندنا ستوب اللي باش تكون هذه، عندنا بوز فوالا،
وعندنا هيستوري اللي باش تكون هذا. دونك نمشي للبلاي، نكوبي الكود HTML هذا نحطه في وسط البوطون، نسجل. كي نرجع للتايمر باش نلقى في وسطه اللوجو متاع البلاي. كيف هذه ريسيت. فوالا. بعد عنا ستوب، واخيرا البوز. دونك هكا لي بوطون تاعنا موجودين. طب باش نرجع للسي اس اس ونعمل ستايل نتاع لي بوطون تاعي. دونك نبداو باللي بوطون اللي عندي الكل. دونك بوان بوتونز اسباس بوتون. دونك لي بوطون الكل باش يكون عندهم ديجا. باش نبدل الكورسور شويه لي بوينتر باش كي نحط عليهم السوري يظهر لي البوينتر. عندي باش نعطيهم ويدث تاع 50 بيكسل، هايت كيف 50 بيكسل، ونعطيهم فونت سايز تاع 25 بيكسل. دونك هكا لي بوطون ولاو كبار واوضح. كيف نزيدهم border radius باش يكون 25 بيكسل باش يجيو مدورين، ونعطيهم border 2.0 px ولا نون باش تنحى البوردور الكريمة. نجم نزيدهم بوكس شادو باش يكون 3 بيكسل 3 px RGBA 0.0.0.0.2 باش يجيهم بوكس شادو خفيف ومزيان. توا كل بوطون باش نعطيه الباك جراوند تاعو. نبداو بستارت ستارت BTN باش يكون عنده باك جراوند بوتيتر اخضر. بعد عنا البوز مش فوالا. دونك بوز باش نعملوه ازرق. يمكن نبدل شويه الكولور. فوالا هكا سوا. بعد عنا ستوب باش يكون الباك جراوند نتاعو احمر. واخيرا عنا ريسيت باش يكون عنده باك جراوند جري. دونك هوني في لي بوطون الكل باش نعطيهم كولور DSFFF باش يجيو بيض. دونك لي بوطون تاعنا اوضح هكا. دونك كون استعملت الHSL مش RGB ولا ليكزاديسيمال باش نجم نتحكم في اللومينوزيتي نتاعهم اسهل بياسر. دونك كون باش ناخذ كوبي هذا الكل والكل باش نعطيهم بوان هوفر. دونك كوني 30% نبدلها 40 باش يجيني افتح شوي. دونك هذوما الكل نبدلهم 40 وهذه ردها 25. دونك كل الكل قاعدين يفتحوا بنفس الدوغري. واخيرا باش نجي نقولو بوان بوتونز بوتون دو بوان اكتف هو وقت اللي ننزل على البوطون باش نقولو البوكس شادو باش يتنحى. دونك هذوما يوليو 0 بيكسل. تو كي ننزل الشادو تنحالي. باركونت باش نزيد نقولو ترانسفورم
نقول له translate 3px فيرجول 3px. دونك وين كي باش ننزل باش يعمل ترانزيسيون بتاع 3 بيكسل على 3 بيكسل، ما يمشي على اليمين 3 بيكسل ويهبط 3 بيكسل، وهكا يكون عندنا افي مزيان متاع بوطون قاعد يتنزل. بيان سور هكا ماهيش مزيانه جمله، دونك باش نجي نقول له ترانزيشن all باش يكون عندهم 500 ms is in out. دونك تو كي ننزل يمكن 500 ملي سكوند برشا، دونك نحطوها 300 ملي سكوند. وهنا تكون عندنا ترانزيسيون سموث اكثر. تو نحب من الاول بالكل ما يظهر لي كان البوطون بلاي وريسيت، وقت اللي نخدم الكونتور تولي لي بوز وستوب كهو، وقت اللي نعمل بوز جوست البوز تتبدل. دونك باش نقول له بوز بي تي ان باش يكون الديسبلاي نتاعو نون باش ما يظهرش، كيف الريسيت باش يكون الديسبلاي نتاعو نون. دونك كون بلوتو ستوب باش يكون الديسبلاي نتاعو نون. دونك بار ديفو مش تجيني هكا. بار كونتر اذا كان عندي بوان بلاينغ، دونك هوني عندي الاربعه باش يتبدلوا، البوز باش يولي الديسبلاي نتاعو ان لاين، البوطون بلاي باش يولي نون، الريسيت كيف باش يولي نون، والبوز باش يولي ان لاين، ستوب بلوتو باش يولي ان لاين. دونك هوني البلاي ستارت بتاعي بلوتو. دونك هوني كي تبدا عندنا كلاس بلاينغ باش يظهر لنا كان البوز وستوب. بار كونت كي نحي الكلاس هذايا من البودي باش يظهر لي البلاي والريسيت. دونك اذا كان عندي تو الكلاس بوزد، دونك هوني باش ناخذ هذوما الاربعه ونعاود نديفينيهم الاربعه. دونك كي نبدا انا عامل بوز، البوطون البوز باش يولي نون، البوطون ستارت باش يولي ان لاين، الريسيت باش يتنحى، وستوب باش يقعد موجود. دونك هوني تو يسوفي ان نبدل الكلاس نتاع البودي. اذا كان ما عندي شيء باش يظهر لي البلاي والريسيت، اذا كان عندي بلاينغ باش يظهر لي البوز وستوب، واذا كان عندي بوزد باش يظهر لي البلاي وستوب. دونك هكا نكونوا كملنا البارتي HTML و CSS نتاعنا، ونتقابلوا في الفيديو الجاي باش نخدموا البارتي جافا سكريبت. ما تنساوش كان عجبتكم الفيديو تعملوا شير لايك سبسكرايب، ونتقابلوا في الفيديو الجاي باش نخدموا فيها البارتي جافا سكريبت. باي باي.